الهجرة لمهرجان بنزرت كما وعدناكم منذ أيام بدأ رسميا، ونال الشرف اليوم أنه الملحق الإعلامي لمهرجان بنزرت الأستاذ القدير الصحفي المعروف سي بشير السفاوي باش بدينا رايه على ساعة ونص عرض صوفي من أروع ما يكون، تناسق وتناغم مع الفولكلور التونسي. سي بشير، نبذة من نبذاتك العادية. والله هي مش نبذة، انا قاعدين نغزروا كيفاش الواحد يلغي يجي من غير ما يفيق تلمو معناتها فما اللي قاع باهي كيش نقولها معناتها لو ديكور خلق العاده اي بي سي الباتريمون تاع ولايه بنزرت كامل هذايا، وليدات صغار راكم ريتوا تبارك الله، فما اللي فقنا بهم كانوا فهمتني ولا جوست نتاع تقولش عليها فرقه صوتيه، لا اون ديكوفير لي اون ميم طون سي دي دونسوز البنيات هذوما. علاش؟ خاطر كلهم يسون فورمي بيل بنات وولاد يعني في التياتر في الدانس، ما يجم يعطي كان كاش ان تابلو اكسبسيونيل، وهذا اللي صاير تويكا. ما نقولش حاجه معناتها اكسبسيونيل الدرجه اللي الواحد باش يقعد يحلم بها هذايا، مي او موان فما التراث تاع بنزرت مخزون، وفما غنايات اللي ما كنتش نعرفهم بالكل دو موان دون لا كيش يقولوها دون لا ميلودي. فهمت؟ هوني سي بشير جباليه والله يعطيه الصحه عرف كيفاش يخدم هالمخزون هذايا ولا بريزونتي اسا مانيير خاطر ماك تعرف وقت اللي واحد يكون مايسترو هو يخلق حاجات ما يخليهاش كيما تولدت، يزيد يطورها، وهذا اللي صاير تويكا. والحاجه الباهيه اللي شفناها عرف كيفاش يغطيها الجمهور هذا الكل، مشى رويدا ومشى كريشاندو وخلط فهمتني ولا لا الريتم دو كروازير اللي هيج به الجمهور. لا هاك تشوف فيه قاعد يرقد شويه باش يفا روبخوندر باغ لا سويت. سي بشير نجموش نقولوا اللي عرض ناس القرن يجب يكون نسخه بنزرتيه من الزياره؟ والله لا سا ريان افواغ، بوتيتر نسخه مصغره مي اون بو با كومباري لانكومبارابل. عليه؟ خاطر سي اون كيسيون دو مويان على نفس النمط. اي فما شويه اللي يخذاو يمكن منه ولا النمط هذاك، مي اون بو با كومباري الزياره بهذايا. علاش؟ على خاطر الزياره سي ان بيدجي انورم اللي حطوه فيه، اي بي لو نومبر دو بيرسون اللي كي سون سور سين يورب يتفاوت بهذا برشا، وزيد فوق الكل خبره كبيره ياسر عندهم الاخرين هذوما كلهم براتيكمون سي دي جون. فما كان اللي يلعبوا على الالات ويظل عندهم خبره، ما الوليدات الكل هذوما هاك تشوفيهم صغار يلوغ فو دو طون. ونجم نقول لك اذا كان يمشيو في المنوال هذايا بيسكو سي اون برودكسيون تاع مهرجان دولي تاع بنزرت، ايوه باش يمشيو في هذايا يجموا بالوقت يريقلوا امورهم ويجموا يطوروا هذايا. اما يلزم شكون يتبناهم؟ مهرجان دولي تاع بنزرت ما عندوش دي سنتين دو مليون كيما المتعهدين اللي يخدموا فيها. بشير، على الكلام اللي قلته سيادتك تفضلت به، نجموش نفكروا في تسويقه على المستوى الجهوي للولايات. نعرفوا اللي بنزرت مش تحتضن بعض المهرجانات كما مهرجان الصداقه نتاع المثلين، مهرجان راس الجبل نتاع سجان، لما لا لنسوقه جهويا في انتظار تسويقه لبعض الولايات الاخرى والمهرجانات الاخرى. وي ما يظهر لي اذا تنجم انت تسوقوا ما نقولش لا، مي لا وسي المهرجانات الصغار معناتها سوغ لو بلان بودجيتير ما يجموش يتحملوا المصاريف تاع هذوما الكل، خاطر ما عندكش فكره انت قداش ياخذوا المهرجانات كيما مكلين وكيما منزا بورقيبه وكيما ماطر وكيما هذوما الكل، ما ياخذوش برشا فلوس. توا كنت نحكي مع السيد المندوب قال لي راهو مثلا منزا بورقيبه ما عندهمش بودجي دي زاني مازال كي يلوغا ديجاجي ان بودجي ضريب باش يشموا يخدموا فيه. سي بشير، في اطار التعاون مع معتمديات الجهه، لما لا لما يكونش فما زوز عروض 3 عروض يدعم مهرجان بنزرت، يدعم كما نقولوا بعض المعتمديات الاخرى كما مثلين كما راس الجبل كما سجان. نعرفوا العروض مكلفه لكن نجموا ندعموا بعرض ولا زين حتى الشر العرض. والله دعم هو مهرجان بنزرت الدولي دعم قاعد يدعم عمناول دعم، اما انت بيدك قلتها فيه تكلفه كبيره. وشوف هما بيدهم اللي هوني قاعدين انت كيف تقول لهم امشيوا المثلين ولا امشيوا منزبورقيبه، هما بيدهم ينو با لا سين ابروبريي للشيء هذايا، سو سون دو بوتيت سين، ويلزم هاك تشوف في الصوت ما هوش شيء اكستراوردينير.
تصور انت كومون يفون انستالي هذا الكل. سي une question de كيش نقولها de commodité, c'est une question d'harmonie, c'est une question de moyens نقولها. هذا الكل ما يخليكش انت pour pouvoir évoluer dans de bonnes conditions. donc علاش هما المهرجانات الصغار يعملوا يجيب لك مغني، يجيب لك فهمتني ولا لا اون تروب ظريفه باش ينجم يساتيسفي الجمهور اللي ماهوش كبير ياسر زاد، خاطر اون تروب كيما هذه ما تنجمش تقبل لك في مهرجان يهز مثلا 500 ولا 200، سا دوفيان ريديكول، ما يجموش يخدموا به فهمتني. يعني يلزم لي مويان ما يجموا يكونوا كان في استراد اونتر كيومي كيما نتاع مهرجان الدولي تاع بنزرت. هذا هو. سي بشير سؤال اخير في التحاليل الثقافيه، السؤال هذا يتمثل سمعنا ارتياح كبير من كلامك ومن كلام سي مهدي السفاوي رئيس مهرجان بنزرت. نجموش نراو الناس مقام كعرض في السنه المقبله للدوره 36 لمهرجان بنزرت؟ والله علاش لا، اما نجموا نبدلوا له الانتيتولي نتاعو مي كونديسيون كيلز ايفولو، خاطر ما نجموش نقعدوا نعاودوه بيدو. وانت تعرف مليح اللي ما عادش نجموا احنا نشدوا انسان كونتر الفولونتي نتاعو. تو هما تو يربيو الريشي مسامبل، وسيغتينمون اذا كان ياخذهم متعهد ينجم يخدم بهم ايور. اي لا لو ديفلوبمون باش يكون وحده يجي، ما غير ما فهمتني ولا لا باش انت تفرض عليه منا ومنا. هما تو باش يحلوا جوانحهم وباش سيرتينمون خاطر اون تروب باغي ما نجموش نستغناو عليها نعملوا بها اون اديسيون ونلوحوا. اي اون بلوس اذا باش نعملوها اوني توجور اوبليجي باش نهبطوا فهمتني ولا بلاغ ولا بيان ولا اللي تسميه انت باش ناخذوا لجان اللي تاخذوا ان بروجي ولا دو ولا تخوا بروجي ولا لو نومبر اللي باش يجيبوه، وابارتيغ دو لا اللجنه هذه هي elle va décider de l'accord ولا دو بروجي اللي باش يكون عنده فالور باهيه باش ينجم يكون في المستوى المهرجان الدولي تاع بنزرت. دونك هذا يلزم نحافظوا عليه ونطوروه، هذا هو المطلوب. مشكور سي بشير، كعادتك افهمتنا بالاجوبه والتحاليل ممتازه. شكرا، الف شكر. في كل وقت. شكرا.